هكذا يحصل في تنقيط الماء، وهذا ما يحصل فيما يسمى بالتنقيط الأنفي الخلفي، وهو حالة مرضية تنتج عن نزول المفرزات المخاطية المفرزة من غدد موجودة في غشاء الأنف، تنزل إلى القسم الخلفي من الحلق. ويحدث هذا خاصة عندما تتجمع هذه المفرزات بكميات زائدة، فيحدث الأعراض التالية: شعور بالحكة أو الوخز في الحلق، أحيانا السعال وتهيج البلعوم، قد يصل إلى بحة الصوت، ويشعر الشخص أنه يحتاج لتنظيف حلقه باستمرار عن طريق السعال. وأحيانا يحدث ذلك بعد تناول طعام غني بالتوابل أو البهارات، الجو البارد أو الجاف، وكذلك دخول الميكروبات التي تؤدي إلى التهابات الأنف أو التهابات الجيوب. وقد يحدث أيضا بسبب حالات مرضية موجودة أصلا في الجسم، مثل انحراف هذا الحاجز الموجود ما بين فتحتي الأنف اليمنى واليسرى، وكذلك الارتجاع المعدي المريئي، والذي بدوره له أسباب عديدة. وأحيانا يحدث هذا التنقيط كعرض جانبي لبعض الأدوية، مثل أدوية ارتفاع الضغط الشرياني أو أدوية منع الحمل. ويذكر أن علاج هذه الحالة المرضية ليس بالأمر السهل، ولكن هناك نصائح عامة، منها شرب الماء بكثرة، شرب السوائل الدافئة، وكذلك الابتعاد عن المواد المحسسة كالبخور، العطور، المنظفات، وأحيانا استخدام بعض الأدوية كمضادات الهستامين، مضادات الاحتقان، أو أدوية الالتهاب مثل الكورتيزون، منها الحبوب، الشراب، والأبر، وكذلك البخاخات. وقد يحتاج المريض المصاب بالالتهابات البكتيرية خاصة لأدوية المضادات الحيوية، وكذلك الأدوية الحالة للبلغم، والتي تلين هذه المفرزات وتطردها خارج الجسم. وأحيانا يلجأ للعمليات الجراحية. والأهم أن نتذكر أن التنقيط الأنفي الخلفي أو السيلان الأنفي الخلفي هو حالة مرضية شائعة جدا ومزعجة جدا، ولكنها ليست خطيرة.